الحقيقة الإجابة على السؤال هذا كتير سهلة ومهمة، إنه بفصل الشتاء في عنا فيروسات كتير بتكون موجودة. الفيروسات هاي ممكن بتعدى عددها 40-50 فيروس بفصل الشتاء، فبالتالي الطفل إذا راح على الحضانة أو راح على المدرسة بتعرض لهاي الفيروسات من أصدقائه وأصحابه وزملائه في المدرسة، وبالتالي بمرض، بيجي على البيت بقعد أسبوع لأسبوعين في نفس المرض هذا. والفيروسات احنا عارفين انها ما بدها مضادات حيوية كتير، انما بدها علاج للرشح، علاج للسعلة. بطيب الطفل بيرجع بعد يوم يومين ثلاثة ممكن ياخذ نوع ثاني من الفيروسات، فالأم دائما بتشكي انه ابنها ما بطيب، هو الحقيقة بطيب وبتحسن لكن الفيروسات متكررة، فبالتالي المرض نفسه ممكن يتكرر بنفس الأعراض على فترات مختلفة، ممكن بالشهر يمرض مرتين، يمرض ثلاثة، هذا إشي ما بخوف، بس دائما إحنا بنقول إنه الطفل هذا لازم الدكتور يشوفه ويقيم حالته، هل حالته جيدة بتسمح بالعلاج في البيت كويس؟ إذا في مضاعفات لا سمح الله أو إشي لابد من إنه الدكتور يتصرف ويعطي علاجات خاصة لهذا المرض.